هذا هو شكل الايس كريم. هو اسمها عمر. هذا مو هالمحل، يقول هالمحل كوري. يورو حتى ولا شو حتى لو ابوي عدم يسرق منك درهمين. هاته هاته. يوم تقول حران حران حران. ها ال corn dog. يلا. كلينكس. شيء. انا طول. عمران ولا واحد فيكم سأل، كلكم دخلتوا داخل. السلام عليكم حبايبنا، شو اخباركم؟ اليوم على اساس ان كنا بنسوي يوم شو عزام؟ يوم كامل عراقي. على اساس بنسوي يوم كامل عراقي، بس فجأة شو صار؟ غير هذا يدتي سوت. طبعا تغير الوضع لان امي اتصلت فيني، الوالدة الله يحفظها مسويه وجبة اللحم اليوم بالغداء، نحن تعرفون وغدا الوالدة ما يتفوت ولحم بعد، فغيرنا الجهة صرنا بيت الوالدة وتغدينا. شو قررنا اليوم نسوي؟ شو نسوي يا هزاع؟ ناكل اكل كوري. طبعا اليوم قررنا ناخذ الاكل، نتعشى عشاء الكوري، لان صراحة اليوم العراقي، فحسيت انه لازم يكون يوم كامل حق اليوم العراقي، من وجبات من لبس من وايد اشياء بنسويها في اليوم العراقي. غير خليناه يوم كامل كوري. نصير محلات، بندور محلات كوريه وش اسمه يعني محل عشاء، بنشوف شيء سوبر ماركت يمكن كوري، فبندور اي محلات كوريه وبنصير وتابعونا. بنشتري اشياء وايد. بيشتروا اشياء وايد حسسني. المهم قولوا شو؟ تابعونا ولا تنسون، لا تنسون شنو هزاع؟ like. ولا تنسون هزاع من متى كان يباشر. طيب تابعونا شو زين okay. اذا ما سويت like شو بتسوي؟ انا صراحة خاطري هزاع يعطيني بوسه، زمان ما اعطاني بوسه. قلت لك بوسه تستهبل؟ خلاص هزاع ما بودي المحل الكوري. شو كنت بتلبس حق العراقيين؟ غترة وعقال. غترة وعقال بعد؟ لا عقال لا، بس غترة وقندورة. غترة وقندورة. الغترة العراقية. خلي يتابعونا. عزام لا تطلع الاسرار، لا تحرق الافلام، لا تحرق عليهم شو بنلبس، اللبس العراقي والهسه. okay. عزام كيف الشعب الكوري ياكل؟ مثلا عندهم اندومي. كم الامهات والابهات بدت الاجازة الصيفية وكل اليهال مخلصين مدارس وكل شيء يبون يطلعون، يبون ياكلون، يبون يسيرون فنادق، يبون يحوطون، فالله يعين الصراحة. صح ولا لا؟ صح. الله يعينهم والله، الله يعينهم. طبعا انا بصير ببدل على اساس اني خلاص ما عندي وقت، لازم اسير اوديهم. شو البس شيء كوري؟ لا بلبس شيء رسمي. من اهم شيء صح انه كوري ما كوري وهالسوالف، بس القهوة الصراحة تغطى على كل شيء. لا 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 كل زع شو لا شو تقول؟ هذه مو قهوة كوريه، لازم قهوة كوريه عشان تحدي كل يوم نحن كل يوم. والله كلامه صدق، بس تتوقعون في قهوة كوريه؟ تبون نسال؟ في ها؟ في شاي. شاي كوري صح، قهوة فيه. طبعا وصلت بيت الوالدة، حد فيكم بينزل بيجيب تلفوني؟ والله انا مو نازل. شو اطلعهم واخذهم ويوديهم ويجيبهم ولا واحد يبي ينزل؟ هزاع بس، هزاع لا تنزل، بعطيك فلوس بعد زيادة. Thank you. لا والله خلاص انا بنزل. خلاص انا واحدة اختبركم انا، اشوف كيف حد بينزل ولا لا. هزاع تام خلاص. انا انزل واعطيك فلوس. Money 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 money. انا الحين اشيك انا. تلفون تلفون تلفون. لا حد يقول والله اقول لا برد هو. جبت تلفونك؟ انا طبعا جبت تلفوني ولازم اعطي هزاع شنو؟ الفلوس. 1000 درهم ليش؟ امسك هزاع، امسك. شنو؟ امسك. انا ابوي سويت لك مساج 24 ساعة اسوي لك مساج. ابوي عدم يسرق منك درهمين. هاته والله ما سرقت. والله هو حتى الكاميرا مصوره. ابوي كل يوم ليش هالفلوس؟ والله عزام. والله هزاع، والله هزاع، والله لا هزاع، تحلف، والله لا هزاع. عزام اللي عزام اللي شل. حتى عماني. لو هزاع بشيل عنه الفلوس اللي والله اعطيته. والله هزاع، شوف هزاع الكاميرا. هزاع. طبعا الحين متوكلين ان شاء الله، سارين محلات كوريه. اتذكر في مكان ملابس كوريه، شو رايكم اخذكم تاخذون لكم شيء؟ ملابس. ها؟ لا، اول شيء نبى نروح محل نبي ناكل. نبي نروح نبى ملابس محل. كورية. اي محل. بسم الله، توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان الذي سخر لنا هذا ما نقدر واليه نروح محل، اي محل. من ركبنا السيارة للحين هزاع توه بس قام، كان راقد. الحين قربنا نوصل، باقي 10 دقائق. بقول لكم شعر تعبير مزاجي. مزاجي. مزاجي، مزاجي، على مزاجي. زين يلا قول. بركب مزاجي، تعبير مزاجي. زين. مزاجي، okay. يلا. شوف شعر عن النخل. يلا. أنا النخلة راعية الثمور. قول ثمور. ثمور. أنا تاكل مني تشبع. تشبع. وتقول لي أبا المزيد. مزيد. من عيونك السود. من عيون السود. قلت أنا عشان اللي وراك. إيه. زين. قلت أنا أبغى تمرة. زين تمرة. جتني على طول. طول. طولها. طول. طولها، طولها يا طويل العمر طول. طول. قالت النخلة. قالت النخلة. قالت. نخلة. نخلة. لو أنا مو موجودة. لو النخلة سمعتك بتكنسل. بلد رقدني. هي حتى لا، لو النخلة. هذا الوحيد لابس كوري. أنا كوري. ها مو بكوري، ها صيني. اسكت، أدري إنه صيني. شوف وراه. صيني. ها في ياب. دراجون. زين شوف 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 شوف. الشعر يقول. طبعا وصلنا المحل والحمد لله على سلامتكم يا قاعد اشوف عمران محل وعزام. ملابس، شوف شو السالفه؟ شو للحين اخترت؟ وصلت المحل شو اخترت؟ ما اخترت شيء، يبي ياخذ حق الدراسه، الحين اجازه تاخذ حق الدراسه ليش؟ عزام عمران فاجئنا باشياء ما اعرف، لازم ياخذ اكل ما يعرفه. شو ها؟ اكل سمك؟ ها؟ اشوف اشوف خلينا نشوف عمران شو. والله ما اعرف شو ما اخذ، بس شي، تعرف شو هذا؟ تعرف شو هذا؟ ما تعرف. بس ابو هالي يخلطه. بعد هذا يمكن هذا يخلطه. شو؟ طبعا المحل الياباني كوري، اقصد المحل الكوري اللي وصلناه كل شيء مكتوب اكثر شيء بالكوري. ما ادري صح؟ كوري ياباني صيني. ها؟ ايش دراك؟ زين يلا اختار، شو تختار؟ انت هذا شو هذا؟ بس ما يعرفون شي، يشيلون اشياء بدون ما يعرفون شو هاي. قرا كلمة حلال. صراحة شوف. هذا ماي منكه. ها؟ ماي منكه. ماي منكه، يعني مش كله صح والله. الفراولة مي ولا تبي؟ عصير فراولة. ترى جربته قبل. جربنا؟ جمعية. okay، بس صراحة شيء غريب يعني. اشتري هذا، بس هذا ياباني ما ادري كيف استوى كوري. ياباني استوى كوري ها؟ هذا في حلاوة اسمها رامون. ها عزام عمران شو ميول؟ عندنا هذا في البيت بس نكهة ثانية، طعم ثاني، بس هذا تاخذ هذا بعد. تعرف انت بتسوي ولا شنو؟ لا. اكلها الحين هاي ولا شو؟ اي لا. عصير. عصير blueberry. هذا مو زين ماي، شو تبغى في ماي؟ ماي بس في نكهة، خذ لك عصير احسن. والله. باخذ لك هذا ولا لا خذ لك عصير احسن. شو هذا؟ شو؟ نفس الشيء، كله نفس الشيء. ايه. نكهة صبار. جربت شيء غريب. إيه صراحة هذا طبعا ماي فهالنكهة الموجودة هني. صبار. صبار ما ادري شو يسمونه، مو صبار يسمونه شيء ثاني. والله صبار. اقرا. طبعا هني انواع الاكلات اللي الكيكات، اظني انواع الكيكات اليابانيه. شوف صراحه اشكالها حلوه، بس ما اعرف كيف الطعم. عمران خذيت شيء من هالكيكات؟ جاي هني انواع الايس كريمات. انواع الايس كريمات الكوريه. عمران شو اخترت لك؟ موتشي بالهذا. موتشي؟ coffee و شو؟ sweet فراوله. شو هذا يعني ايس كريم؟ I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. أنا طبعا اشتريت هذا على في واحد نشيط، في واحد مو نشيط نايم. بنصير طابق ثاني. You tell me all the right things left and right. That you say what you wanna say. 타임머신을 타고 시공간을 넘어. Oh yeah. Diving 점점 내 마음이 너라는 리듬에 춤을 춰. 'Cause boy you make me feel brand new. Look at me now. أنا بشتري هذا ازلاق بوكيمون، بس ما أعرف لو يجوز علي ولا لا. هي هي. أنا محتار بين هذا وهذا. اختار لي هذا ولا هذا؟ انت عندك زنارات الدنيا، شوف انت اي واحد، هذا ولا هذا؟ شوف قطن، اشوف كيف ملبسه. شوف الثاني. بس هذاك شوية. طبعا اخترت هذا. الحين بنجرب الاكل، بعدين ابوي بيودينا مطعم كوري. انا الحين بجرب هذا الايس كريم، متحمس. بجرب ايس كريم السمكه، بس كنت خاطر اجرب مال الذره بس ما حصلت. بجرب الازلاغ الحين بلبسه، بعدين بجرب الموتشي. غير عن الفالينيا والله. اوه شوفوا كيف شكله، هذا هو شكل الايس كريم، كأنه كيك. كيك مو بس كذا. عطنا شوي. اشوف طعمه فانيليا ويا كوكو. ليش ما تاكل؟ الحين بلبس الزلاغي الجديد اللي اشتريناه. اول مره يصير محل كوري يشتري زلاغ. متحمسين نصير مطعم الكوري. طبعا اول مره. تتوقعوا بناكل اكلها ولا لا؟ اكيد ناكل. انا اقول لك الكوريين كيف يخلصون اكلهم بسرعه. انا ها. اي والله شوف بسرعه خلص. لان اكلهم خفيف، فهمتوا؟ شوفوا الموتشي. شوف شوف. ها شو تبغى؟ عطني يا جماعه. لا والله الحين اكل موتشي. شنو يعني موتشي؟ الايس كريم اللي كنا ناكله. الله ليش ما قلتوا حقي شو يعني موتشي؟ الحين طبعا بجرب ماي بنكهة ال blueberry. اتوقع انه بيطلع حلو، ما اعرف. بسم الله. واو في غازات وريحته شو حلو والله، حلوة ريحته. wow الطعم. الحين بجرب هذا، يلا جربه. شو طعمه؟ لذيذ. كيف؟ wow لذيذ والله. نحن قبل جربنا، بس جربنا شكله نفس نومليت. زين شو تنصحنا نجربه؟ يجيب خلينا. خلني اجربه. خلاص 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 ما نبغى خلاص. انا الحين قاعد اجرب هو طبعاً. حليب الشمام. هذا ياباني. لحظة بقول لكم شيء. كيف طعمه؟ شمام. طبعا طعمه حليب شمام. شمام طعمه. هزاع. حصلنا محل كوري. متأكدين؟ ياباني وكوري. عمران متأكد حصلت ياباني واحد؟ وصيني سالناهم بس قالوا مو. طبعا يقولوا حصل محل الكوري، خلونا يصير اشوف المحل وارجع لكم. يدخلون هالمحل يقول هالمحل كوري، خلونا نتاكد كوري ولا لا. عزام تعال عزام، اكتشفت ان هالمحل مش كوري. هزاع مش كوري المحل. لا كوري. بس صيني على شو؟ ها؟ عادي. صيني صح؟ إيه. صيني ياباني. ترى كلهم توائم. يعني نفس الفريق. توائم. اللي يشتري كيفك انت؟ ها؟ سيارة ولا حتى ولا شو حتى ولا تعال شو؟ مو بكوري المحل، يعني ما تشتري شيء. في اشياء كورية. لا طلع المحل مش كوري عشان تجيب. خلاص يلا نطلع هزاع. شو رايكم ناخذ حق هزاع عطر ولا لا؟ ها؟ مش كوري المحل. وحتى ولو في اشياء كورية. no كيف قريت ان هذا اشياء كوريه؟ كيف عرفت ان هذا اشياء كوريه؟ المحل مش كوري. خلاص خلي يوم ثاني بسوي يوم كامل صيني. لا الحين يوم كامل ها؟ صيني. انت شو جايب بعد؟ خلها يلا. خله. شو اللي بيد وحده؟ شوف ها. صدق خلاص عمران عزام عقب المتابعين بيقولوا انتم فشلتوا في التحدي. خلاص خلينا نطلع. يعني لازم نصير محل كوري ما نصير هالمحل. زين ليش طبعا يلا خلونا نطلع. طبعا الصراحة هزاع عنيد، لو عندكم واحد نفس هزاع صراحة بيعور لكم راسكم. فهزاع يعتبر فشلت في التحدي، هالمحل مش كوري، فهزاع يبي ياخذ هذا. خلاص شيء واحد بس. ها؟ اهم شيء بعدين اشتري. طيب يلا خذ لك هذا بس، ويلا نطلع. وهني حركة عمران حق المشي، شوف حركة عمران لازم يربع ايده شي ويمشي. لا احس انه لازم كل حد يسوي. ها؟ انا شو اللي ادوره محل يبيع بلابل. انسى. ليش انسى؟ والله العظيم شو حصلت محل كوري يدخل، ما محل غير كوري لا تدخل. ترى البلابل كوري. لا مو بكيف. والله تعالوا. مكتبه، هاي مكتبه، تعال. مكتبة دبي شو تبغى؟ بطل ايدك يا ريال. ما انا بمشي بس عشان كنت قلت شي. عشان شو؟ عشان انت قلت لا بطل ايدك بحط. زين لا تبطل ايدك. بعد بحط. زعم دخلنا مكتبة دبي. الحين بس ادور عليهم بطلعهم من داخل، لان اتفاق انه ما يدخلوا هالمحلات. حصلتهم، تعالوا. تعال شو تسوي هني؟ بعد ياسين يسألون. اطلع برا. التحدي شو اليوم؟ كوري صح؟ التحدي تدخلوا محل كوري صح؟ شفت قبل الباب اطلع. يلا شوف قبر الباب ايش كبره. يلا اطلع برا، يلا بسرعة. فاتحينك الباب عشان تدخل. هزاع يلا قول، هزاع بيقول لي شيء، يلا قول. لو حد يعطيك ورقة حق العطور شيلها، لا تعطيها طاف، انا ابغاها. زين انت ما شلتها؟ لا انت انا ما اعطوني. حطوا لك داخل كيس. يبغى الفاتورة صح تقصد؟ العطر صح العطر. العطر. نفس هذا المحل. نفس هالمحلات كونترات اللي هني يحطون فيها عطور. يعطوك ورقة تشم يكون في ريحه عطر عشان تي. زين خلي عطرك عادي. خلي عطرك مرة ثانية عادي. انت شل الورقة. شل okay. عزام شو عندك؟ ابى اصير العب الملعب اللي فوقنا. الملعب اللي فوق مال كورة؟ شوف اذا في لعيبة كوريين بخليك تلعب. عادي بجيب سون، بجيب وايد لعيبة. غير كوريين ما بخليك تلعب، اليوم نظامك بتصل بسون بقول له تعال. اليوم نظامك نظام كوري حبيبي. زين. اصلا انا ما بصير العب كورة، بصير العب كوري. خلاص اذا في لعيبة كوريين ملعب كوري بتلعب، okay؟ زين بلعب حتى لو زين. صراحة العوزوني مومسو شو يعني وصل عند مومسو قال يبي قالوا مكتوب عليه يعني مش كوري مومسو، صيني. كوري شو صيني؟ اتاكد، اسالهم، سير اسالهم قول شو اصل المحل؟ شو؟ اسالهم. عمران صاير يسال، خلونا بتاكد من المحل شو. عمران ولا واحد فيكم سأل، كلكم دخلتوا داخل ما تبي تسألون. شوف سألتهم قالوا محل كوري 100%. كوري. ها ما في اي شركاء من يعني ها جاي تركض، شو عندك؟ راحت كيف؟ 20. لا والله احسن. خلاص انا ما يخصني، انا شو اسوي؟ تعال تعال تعال، وين صاير؟ وين صاير؟ شو صاير؟ هزاع. شو ها؟ وين صاير انت؟ بلوبل. هذا شو محل شو؟ صيني مش كوري. كوري، محل كوري. لا مش كوري ادري صدق. انه مو اصلية بس اقول له حصلت بلوبل. زين ما بزين. يلا رجعها يلا. تعال شوف. شو هزاع شو تبغى؟ حشرني هزاع، شو يبغى؟ والله صراحة انصحكم اللي بيسوي بيوت لا يسوي بانيو في المسابح. يعني عزكم الله في الحمامات لا تسوي بانيو. لا عوزني هزاع بهاي الاشياء. بانيو. لا تسوي صدق والله، لا تسوون بانيو في حماماتكم. كل شوية هزاع يركض على هالاشياء. وكل يوم معبي البانيو ماي. حبيبي قلت لك لا تشتري هذا المحل شوف. لا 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 تشتري هذا المحل شوف. انا حلفت، انا حلفت. يلا مع السلامة. انا حلفت، مع السلامة. انا حلفت. مو بكوري هالمحل. دور محل كوري وخض. انا حلفت، ها؟ انا حلفت. يلا okay. عزام شو عندك؟ ما انت كل يوم تقول حران حران حران. ها؟ خلاص انتهت مشكلتك. هاي وين الحين بتجيب لي هو؟ مراوح. ها، مراوح. شوف ما جابت لك هوا. هذا بعبر لما تجيب لي هو، تجيب مستخدم شيء. يلا رجع. عشان لا تقول حران. اقول لك يلا رجع اغراضكم وانا اترياكم برا، يلا bye. اول بداية اول ما طلعت كان عندي دله القهوة. لا تقولوا الدله اللي عندي مش مشهورة، ها نفس الدله اللي وياي. تعال كم سعرها؟ اوف غالية والله. متى اشتريتها؟ ما اتذكر، بس اللون الابيض صراحة بعد حلو. شو رايكم؟ حق سيارة تي ما سرعة سرعة، انصحكم بهاي الدلات تكون حق. انتوا اخوانك انه هذا بعد كوري. لا مكتوب ياباني. مكتوب ياباني صح هزاع؟ شو هالمحل؟ ياباني. عزام؟ ياباني. متأكدين؟ نبي ناكل الحين. طبعا هالمحل يبي يدخلونه، قلت لهم ياباني. مكتوب الياباني. تبي تاكلون؟ يلا خلاص تعال يلا. عزام شو فيك حزين؟ لان المحل الرياضة اللي لعب فيه كورة مسكر، مسوى له صيانة. انا اصلا جيت ولا سويت شيء، كنت بشتري شيء وانتم ما خليتوني. ما في محل كوري هني. لا والله العظيم ما سويت شيء حتى في هالمحل، يعني ليش جايبينه هني؟ خلاص خلينا نسوي. هزاع شو كلامه صح ولا لا؟ صح. استانسته صح؟ ايه. خلاص. وصلنا المطعم الكوري، شو رايك؟ مستعدين؟ مستعدين. مستعدين. اكيد؟ اكيد. يلا خلونا ننزل ونشوف شو عندهم داخل. يلا. طبعا وصلنا، نعطيهم اول درس. شو الوجبات اللي تطلبونها؟ ألف. ألف ها؟ ارفع ايدك هزاع. شو بتطلب اول شيء؟ المنيو كامل. راسب راسب. خلينا عمران يمسك المنيو ويطلب لنا. انا ابغى هذا الشيء. الحين ما عرف شو يطلب. okay شوفوا انا بطلب هذا بالتونه. شو ها؟ انا ابى بال chicken، بال chicken. هذا نيوكي اونيجيري اونيجيري. هذا لغز ولا وجبة؟ لغز. ياكي. اليوم يومي اليوم. اليوم بصير بيت جدتي، ابى اخلي امي تنومني وابوي ينومني وطرق. شوفوا ما صدق لبس الزلاغ. رايكم؟ الزلاغ يدتي. نكت. ما علي الدور. ما لابس الزلاغ. ما علي الدور. ها. اليوم معتمد على الحركة اللي هي الحركة الكورية. حل هدوء بس هاي مسوي هزاع بلاك. هذول بشتكي عليهم ليش يعطونا حق الجيران، كل شيء حق جيراننا هذا. تقريبا ترين نص ساعة طبعاً بعدين ما يابوا في- حتى ماي ما يابوا والله. ها. صراحة بس فلفل الوجبة الكورية تأخرت عليهم فهم ما فيهم صبر وجواعة. نص ساعة شو؟ نص ساعة بس. والله بموت والله، بس السيارة اجيب هذاك المثلث مالي والله حلفت والله عاد. زين سي كلمهم، سي كلمهم الحين، سي سي زين زين تحت قول لهم ليش ما خلصت؟ بس اداخل خلاص بجيب. 10 دقائق، ها؟ قال بيتريح 10 دقائق، إذا ما خلصت الوجبة عنده وجبة في السيارة بيجيبها. طبعا كملنا، هزاع قال لي إذا 10 دقائق إذا ما وصلت أروح، يعني نص ساعة كملنا تقريبا 45 دقيقة. ووصل لهم نص الوجبات، وصلت نص الوجبات نص من اليوع. شو قاعد يسوي؟ يضاربون على الاكل. العلم يبون. طبعا الطلبيات اللي وصلت حق عزام، هذا طلبية عزام، وهاي طلبية اليوم طلبيتك. شو طالب انت؟ Corn dog. وهاي طلبية هزام. تعال تعال. اقول لك حط هذه الوجبه، قال جلت تشوز، يعني حلو، يعني كانه كلب من مالي. شو اللي يعني؟ وصل طلبية هزاع. مالنا انا هزاع. وصلت هاي بعد. واو هاي حق هزاع. عمران وعزة. شو ها زين، شو ها بس قطعتين. انا بجرب اول واحده، انت لا. خلينا نشوف. طبعا هزاع قاعد يجرب اول وجبه حقه، بارده وايد. عمران شو كلت انت؟ يلا ال corn dog. يلا. كلينكس او كلينكس. اوه ما شاء الله cheese. تفضل. استخدم موسيقى عمران. زين قصة هزاع. انا طالب نفس هذا. عزام شو وجبتك انت صدق حلوه ولا لا؟ وجبتك هاي حلوه ولا لا؟ حلوه حلوه والله حلوه. صدق؟ لا بس هذا في طعمه حلاوه لكن حاره. خلينا نفتح هاي الخبزه اللي عندهم مشهوره هاي. Wow صراحه سوت 4 ما ادري 5. عطني قطمه لقمه. الحين بخبركم شو بيكون طعمها. شوف انصحكم فيها لذيذة. بس انا اشوفه طالب نفس هذا وينه؟ بعد ما وصل. طالب صار كم؟ رابع. خلينا نجرب وجبة ويا عزام، نجرب هاي. بالعافية بالعافية. هذا الصوص. شوف. يلا الحين بجرب وجبة هزاع. طبعا وايد متحمس. صدقوني احس ان وجبة عزام احلى وجبة. طبعا داخلها تونة وايد حلو. انا طالب نفس وجبة التونة. نشوف وجبة عزام احلى شيء. انا طالب. لماذا يا هزاع؟ وين هزاع؟ ليش وجبتك مو okay؟ افا. زين تعال جرب شيء ثاني، تعال. شو اطلب لك شيء ثاني. سويت ملح حتى هني. يلا اطلب لك شيء ثاني. الخبز خيالي مستحيل. صراحة جربنا الخبزة هاي خيالية صدق والله، وايد وايد روعة. أخيرا وصلت وجبة هزاع. Kimbap vegetarian. هزاع اوه صراحة وجبة هزاع خطيرة. Ginger and soya sauce. Give me cup. Two cups. جيبوا شوكة، جيبوا شوكة، ما حد ياكل. في chopstick ليش ما شاء شوكة ليش؟ كل بايدك، كل بايدك. لا والله، جيبوا شوكة. ليش تاخذ الكبشه؟ ليش تاكل الكبشه؟ برستيج. برستيج. Thank you. شو هذا؟ خضروات ابا. هزاع بجرب وياك قطع، بس قطع بشوف حلو ولا لا. ها؟ اجرب قطعه. طبعا هزاع ما خلاني اجرب، اذا ما خليتني اجرب انت تدفع. شوفي. هزاع شو تقييمك بهالوجبه؟ 10. 10. راضي الحين؟ طبعا هزاع مدمن على هالوجبات. الحين يوم سالته شو رايك قال 10. يلا بالعافية عليك، بالعافية. هزاع عنده ملاحظة يا جماعة. شو هزاع، شو ملاحظتك، شو قلت؟ الطحالب okay ما تنعرف. طعمه ميبو. اصلا طعمه ميبو. والله مو شو. وجبة هزاع يقول الطحالب اللي موجودة ما تنعرف. شو رايكم اليوم؟ عشتوا يوم كامل، اعتبره يوم كامل عشتوا يوم كوري. صح، كل الاكل كان محلات ولا شو اسمه والاكل بس اللحم اللي كليناه ببيت يده. اكتبوا في الكومنتات يوم كامل صيني عشان في وايد اشياء وبلابل. لا تلبلوني، لا تكتبوا صيني. يابان. اليابان، ما ودكم اليابان. الصين بعد. Okay اختاروا. خلينا نروح اليابان. يلا اختاروا اليابان. انت تختارون وانا ادفع لهم. عندي لكم فكرة، شو رايكم؟ شو؟ اسفركم كوريا. موافقين. طبعا هذه التذكرة. هزاع وينك؟ هزاع ما اشوفك. هذوني. يا تبي تسافر كوريا؟ بنسافر اصلا. يلا بسفركم كوريا. ها؟ قبل لا ننهي الفيديو لا تنسون تضيفونهم قناة تحديات. تشوفونا تحت الوصف. وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل شيء. وبكذي وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون like و share و subscribe. واهم شيء.